سي حسبان باغي يولي باغي يرجع président، oui. ودوا على un sponsor اللي غير يجي يعطي الرجاء 15 15 مليار سنتيم، oui، هادشي اللي قال. كان عندي sponsor كل عام غيحط 5 المليار. كل عام؟ 3 سنين، 5 المليار في 3 سنين، على 3 سنين. على 3 سنين. هي 15 مليار. الا عنده ما يثبت ذلك. voilà. زوينه. ديكشي مضبوط ومكاين وسميتو، هذه باب زوينة مزيانه. كون ديكشي موثق ومقاد مزيان sûr، فهمتيني، pas problème، au contraire. تلقى واحد السيد جايب لك 15 مليار على 3 سنين، هذه بعدا تلقى واحد المبادرة زعما مزيانه. دابا انا sponsor ما نثيقش في الراجا. bien sûr. ما نثيقش نسيني contrat مع الراجا، ما بقيتش نثيق. انا grande multinationale اسيدي، بغيت نجي نتانستالا في المغرب وغنمشي نفكر في الكره، كاين الراجا الوداد، غنمشي لوحده في الفراقي بجوج. انا tant que كنميل شوية الراجا، غنبغي نانفيستي في الراجا، ياك اسيدي؟ قلت ما نثيقش اصاحبي، ما نثيقش هاد البلباله اللي نايضه، ما نثيقش، donc غنمشي l'autre grand club اللي هو الوداد، سهله. دابا حسبان اللي كندوي عليه، انا حسبان je suis pas pro بحسبان، زعما ما كتربطني به حتى شي علاقة بحسبان. وكما قلت صباح في مقصاتك، وانا نقول لك كون كنت منخرط فريق الرجاء الرياضي، je sais pas si je vais voter حسبان ou pas، على حسب ال projet اللي غيجي، على حسب اللي كان شي مرشح واحد اخر، نشوف المشروع ديالو، ديك الساعة غنشوف على ما غادي نصوت. ولكن هاد حسبان اللي الصفحات ديال الرجاء اللي ما خلاو فيه غير نسا، شنو الحاجة الخايبة اللي دار حسبان في تاريخ الرجاء؟ انا بغيت نعرف شنو اللي خايب اللي دار حسبان اللي خلى انه الناس ما باغينش حسبان، وانه des pages ما باغينش حسبان. نمشي معاك بعد من الحسبان، الزيات، شنو الحاجة الخايبة اللي دار الزيات في تاريخه مع الرجاء؟ بغيت نعرف اصاحبي، راه شي حوايج ما يمكنش اصاحبي. امور غادا بالزربه في الرجاء، هادشي غادي تك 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 تك، غير مفهوم، غير مفهوم هاد السرعة اللي غادي فيها الرجاء، ما بين الاستقاله، ما بين شغور منصب الرئيس، ما بين الان سي بروين بصفة نائب الرئيس كيتولى الرئاسه، ما بين تاجيل الجمع العام اللي كان المنتظر انه يكون غدا، ما بين الهضرة على سعد الشابي انه غيجي اليوم لكازا pour signer son contrat، ما بين شنو درنا مع عبد الواحد عبد الصادق اللي bien sûr. شكون اللي جاي؟ شابي، سعد الجرده الشابي. اللي كان عندهم شحال هادي. اه، اللي ربح معاهم coupe arabe. قلت لي دار ديك مزيان، عاود عيطوا له دابا. ربح coupe arabe، coupe la CAF. اه oui، هو اللي ربحهم. هو لقى جا في الاخر ديال اه bon، d'accord. لعب finale. وعلاش صيفطوه؟ حيت كان مزيان بزاف. كان niveau طالع. ايوا شتي، هادي بعدا مزيان حيت صيفطوه وكان مزيان بزاف وعاودوا ردوه. لا، ولكن دابا اسعد X Y Z. لا، دابا جبتي لي سميه، كما قلتي لي هادي يجيبوا شي مدرب نبقاو نتسناو، peut-être يمكن لنا نهضروا فيه. وانا ملي قلت لي هادي يجيبوه عاود من بعد ما دار خدمة مزيانه، c'est bien، لا بخير. ولكن هادشي اللي وقع في الرجاء لا يبشر بالخير، لا يبشر بالخير، لانه انا سمعت بانه المنخرطين، على حسب المصادر اللي عندهم داخل المنخرطين، بانه منخرطين باغيين جمع عام غدا وغيمشيو. pourtant دابا اللي عندنا officiel هو تانولا l'assemblée générale، تانولات. سي سعيد حسبان البارح في خرجه اعلامية مع اصدقائنا في انفو سبور دوا على بزاف ديال النقاط، من بينها bien sûr النية ديالو لرئاسة فريق الرجاء الرياضي مستقبلا. سي حسبان باغي يولي باغي يرجع président، oui. ودوا على un sponsor اللي غير يجي يعطي الرجاء 15 15 مليار سنتيم، oui، هادشي اللي قال. كان عندي sponsor كل عام غيحط 5 المليار. كل عام؟ 3 سنين، 5 المليار في 3 سنين، على 3 سنين. على 3 سنين. هي 15 مليار. الا عنده ما يثبت ذلك. voilà. زوينه. ديكشي مضبوط ومكاين وسميتو، هذه باب زوينة مزيانه. كون ديكشي موثق ومقاد مزيان sûr، فهمتيني، pas problème، au contraire. تلقى واحد السيد جايب لك 15 مليار على 3 سنين، هذه بعدا تلقى واحد المبادرة زعما مزيانه. راه غير يكون ديكشي موثق و sûr، واللي غادي يديروا معاك يكونوا solvables كما تيقولوا، c'est tout. سي حسبان الا عنده هاد la carte هادي، mais c'est bonne carte. زيد، شنو اخر كاين؟ هادشي اللي كاين، هادشي اللي كاين. شوف. ما يمكنش هادشي اللي واقع في الرجاء صاحبي، راه والله ما لا لا، يمكن يمكن. لا، ما يمكنش. لا لا لا. c'est trop، c'est trop، je suis désolé، mais c'est trop. شوف كريم، هادشي راه كان باين هادي سنين، وهادشي باين، هادشي باين. ودابا دابا خديتي لنا الرجاء وتنهضروا في المشكل ديال الرجاء. هادشي اللي تتهضر عليه على الرجاء، راه هادشي راه واقع ب des degrés فراقي اخرين. الرجاء parce que فرقه كبيره، زعما لا بالالقاب نتاعها، لا بالجمهور نتاعها، ولكن هادشي راه واقع في بزاف ديال الفراقي، راه ما كاينش الحل. الحلول اللي كاينين راه قلناها لكم شحال هادي، راه اما يصبروا واحد 3 سنين ويعاودوا يخدموا بلاتي عليهم وبشويه عليهم، والجمهور تا هو يكون مساندهم. بالله هاد الفرقة هادي خصها تخلص الديون كلها اللي عندها كلها. راه ملي تهضر كلها، ماشي غير النزاعات، ديكشي اللي عند les joueurs والضرائب وهادشي كله، تمشي باش تولي فريشكا، تولي ديك الساعة الرجاء تولي ماشي قوية واكثر من قويه. من تبدا à zéro. دابا تنسمع ساعة ساعة تنسمع شي حاجة واللي ما تعرفهاش واش متقام لا، ها الناس تيسالوهم، ها لوطيلات، ها هادي، ما عرفت واش هادشي صحيح ما ماشي صحيح، وما بغيت نطيح عليهم الباطل. على ان هادشي راه c'est pas possible، un grand club بحال هكا avec مع هاد الجمهور اللي عندهم اللي خيالي، راه ما يمكنش هادشي يتعوض du jour au lendemain، mais impossible، impossible، parce que كاين كل واحد تيجبد من جهه، كل واحد تيجبد من جهه. les joueurs تيجبدوا باش يتخلصوا، باش يكونوا مرتاحين، باش يلعبوا، باش هادي. des joueurs ما بقاش تيبغيو يجيو الرجاء، شي يعني ما بقاش تيبغيو يجيو، تيقول لك انا غادي نجي ما غاديش نتخلص، هادي. donc باش تقوي الفرقة تتولي واحد القضية صعيبه. عندك الرؤساء ولا ما تيقدروش يدخلوا، غير تيدخلوا شي تيدابز مع شي، شي تيتغوت مع شي، شي تيقول لك هذا، وملي تيدخل اش وقع الرؤساء ديال الرجاء؟ ما عمرني ما فهمته زعما الصراحه، ما عمرني ما فهمته. دابا حسبان اللي كندوي عليه انا، حسبان je suis pas pro حسبان، زعما ما كتربطني بحتى شي علاقة بحسبان. وكما قلت صباح في مقصاتك، وانا نقول لك كون كنت منخرط فريق الرجاء الرياضي، je sais pas si je vais voter حسبان ou pas، على حسب ال projet اللي غيجي، على حسب اللي كان شي مرشح واحد اخر، نشوف المشروع ديالو، ديك الساعة غنشوف على ما غادي نصوت. ولكن هاد حسبان اللي الصفحات ديال الرجاء اللي ما خلاو فيه غير نسى، شنو الحاجة الخايبة اللي دار حسبان في تاريخ الرجاء؟ انا بغيت نعرف شنو اللي خايب اللي دار حسبان اللي خلى انه الناس ما باغينش حسبان، وانه des pages ما باغينش حسبان. نمشي معاك بعد من الحسبان، الزيات، شنو الحاجة الخايبة اللي دار الزيات في تاريخه مع الرجاء؟ بغيت نعرف اصاحبي، راه شي حوايج ما يمكنش اصاحبي. السي الخلفاوي الله يذكره بخير، الله يعطيه صحيحته، السي الخلفاوي مالو؟ ترشح الرئاسة ما نجحش، انسحب في هدوء، كيخلط الانخراط ديالو بخير وعلى خير، ما عمرنا سمعنا دواء. اش دار لكم تا؟ اش داروا لكم عباد الله صاحبي؟ علاش انسان كينجح وكيخدم وكيدير les titres وكيحاول انه ياكل، انا كنحاربو؟ donc المشكل الكبير في الجمهور. في les pages. les pages، هذا جمهور، هذاك راه جمهور هذاك. واه، شكون شاد les pages؟ je sais pas. لا، راه جمهور هذاك. ما تهضروش على الجمهور اللي تيدخل ال terrain بوحدو. هذاك الجمهور اللي تيدخل ال terrain راه تيجي وتيخلص فلوسو وتيدخل وديك الشيء. donc واش الجمهور هو اللي مسير الفرقة؟ دابا هذا المشكل ديال تغيير الرؤساء بزاف راه مشكل كبير كبر ما هو مشكل السير. انا نحط لك سؤالات بشكل اخر. لا، مشكل ديال السير، نكمل الفكرة ديالي، انه هذا المشكل راه كضر به l'image ديال الرجاء. راه مشكل، c'est vrai مشكل السيري، ولكن راه عنده واحد التبعات اقتصادية كبيرة على الرجاء. دابا انا sponsor راه ما نثيقش في الرجاء. bien sûr. ما نثيقش نسيني contrat مع الرجاء، ما بقيتش نثيق. انا grande multinationale اسيدي، بغيت نجي نتانستالا في المغرب وغنمشي نفكر في الكره، كاين الرجاء الوداد، غنمشي لوحده في الفراقي بجوج. انا tant que كنميل شوية الرجاء، غنبغي نانفيستي في الرجاء، ياك اسيدي؟ ولكن ما نثيقش اصاحبي، ما نثيقش. هاد الشيء البلباله اللي نايضه ما نثيقش، donc غنمشي l'autre grand club اللي هو الوداد، سهله. بلاتي كريم، دابا خصك تفهم واحد الحاجه، les sponsors، شوف les sponsors، نقولوا les sponsors تيعطيو 10 المليون مع 10 ديال المهم 10. المهم 10. 10 دراهم. خاصك تفهم واحد الحاجه، عندك واحد 6 اما 6.5 جايبها الرئيس بسميتو. اه، ما عارف. والعلاقة نتاعو اللي عنده، والرجاء جايبه 3 3 3.5، الشهرة نتاعها، فهمتيني كيفاش؟ هذاك الرئيس ملي تيمشي يجيب ديك 6.5 بالعلاقات نتاعو بديك الشيء، حيت تيكون طموح وتيقول انه اللي رئيس وتيكون زعما تيقول هادي نهز على كفافي وغادي نخدموا وغادي نديروا، وتيكون عنده برنامج وعنده هادي وعنده هادي وعنده هادي، وتيحاول يقاد هاد الفرقة ويدخل بهادي، والسمعة نتاعو داير وجهه تا هو للقدام وبالسمعه نتاعو ديك الشيء. الا كانت شي حاجة صغيرة خربقات الموري، deux défaites، لاعبين على شي titre ومشى لهم، ماشي حاجه، كلشي تيتخربق. زعما اي حاجة صغيرة تتهرس الماكينه، وتنصدقوا الجمهور المطالب نتاعو تيوليو كبار بزاف. بغينا وهذا، وانت ما قادش، لا ما قديتيش حط السوار تسير بحالك، راني هذا والسبان والمعيور. وهذه كيفاش بغيتي يا كريم هذا الرئيس هذا يبقى تما؟ وكيفاش بغيتي les sponsors اللي جاب يبقاو تايقين فيه؟ قلتي لنا هذه دير، قلتي لنا هذه دير، قلتي لنا هذه دير، ما درتي والو. donc صافي، كلشي تيولي مخبع، كلشي تيمشي. دابا كون نجيو نشوفوا هاد les pages هادو، هاد تتعاود لي تاع les pages، انا ما تنقراهمش، ما تنعرفهمش. ما شي نوبا دير لي واحد la liste، الا عندك شي liste دير لي شي liste، نبقى نقرا شوية ونشوف زعما اش تيتقال. mais c'est dommage، c'est dommage un club. انا قلت لك مع المغرب فاسي، هاد الصورة عندي ديما في عينيا. c'est bien dommage. مع المغرب فاسي افريقيا درتها كلها، فين ما مشينا جمهور الوداد، جمهور الرجاء وشوية ديال الوداد تيجيو يشجعوا المغرب الفاسي. الحق يتقال، فين ما مشينا، فين ما مشينا تتلقى الوداد والرجاء. وما نكذبش، زعما ما يسامحوا لي الناس ديال الوداد، وهذه شوية ديال الرجاء اكثر من الوداد تيجيو يشجعوا. راه فين ما مشينا، فين ما مشينا تلقى جوج ديال المغرب الفاسي بال drapeau المغرب الفاسي، وتلقى شي ستة اما خمسة اما هذا ديال الرجاويين. non، c'est dommage. زعما محزن، محزن ما يعيشوا فريق الرجاء، محزن ما يعيشوا فريق. انا تنظن، شوف الساروت، شوف يا كريم، انا نقول لك واحد الحاجه، الساروت عند الجمهور. اش غيدير الجمهور؟ الجمهور اللي كيدير اللي عليا صاحبي، راه كيقطع بيا وكيمشي terrain. الجمهور الدور ديالو المساندة والتشجيع ديال الفريق. المحبين، pardon، يلا ما نقولش الجمهور، الساروت عند المحبين الرجاء. المحبين الرجاء حتى هما خصهم يديروا شي، كيفاش يقولوا لها، شي réunion générale par فيسبوك، ما par شي حاجة ما سميتو، ويشوفوا شنو بغاو ويقولوا خصنا نعطيو الراحة لهاد الناس اللي تيسيروا، خاصنا les joueurs تاعنا نتهلاو فيهم، خاصنا هادي، خاصنا هادي. حتى هما يديروا les assises ديال اللي كيتعيطوا لهم ديال المحبين الرجاء. هاد l'espace هذا ouvert هنا للوليدات الصغار. انا كنجيب بنتي واحد خلاص تلعب هاد البلاصة هادي، هي خاوية دابا، راه كتصفر مع الشتا. لا لا، خنيطره زعما ما تحكروناش، الله يرحم الوالدين. ها خنيطره هذا كتحسن، ها في الشتا كتولي معفونه بنتي، كيولي داك الماء. كتوسخ ميسا، تولي فازكه. سير.